السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم متتبعين الأوفياء؟ كنتمنى تكونوا دائما يا رب في أفضل الأحوال. وصفتنا لليوم أولا الشهيوة ديال اليوم هي سباغيتي بفواكه البحر أولا بالحوت. كتجي لذيذة روعة وزوينة بزاف، المذاق ديالها لذيذ بزاف وزوين. نمروا الآن باش نشوفوا المكونات اللي غادي نحتاجو. عندنا هنايا بالنسبه للحوت عندنا تقريبا 250 غرام اولا ربعه ديال الكروفيت اولا القمرون، وعندنا هنا كذلك السيبيا ما يعادل عندي هنايا تقريبا 400 غرام. عندي بالنسبه للطماطم 4 ديال الحبات من الطماطم متوسطه محكوكين، كذلك عندي ملعقه كبيره من الطماطم المركزه اولا مركز الطماطم. عندي هنا الزيت النباتيه. اما التوابل فاحنا غادي نحتاجو ابزار، الملح، سكينجبير، الكمون، كذلك عندي هنايا التحميره وفلفل احمر، ورقه الرند ورقه سيدنا موسى، كذلك ملعقه صغيره من الهريسه اللي بغى اللي ما بغاش كيبقى حسب الذوق. عندي 2 ضروس ديال الثومه محكوكين، وعندي المعدنوس فقط، ما غاديش نستعملوا القزبور، فقط المعدنوس. الان غادي نمروا للطريقه ديال التحضير. هنايا عندنا الماء، درت انايا الماء يسخن، كنضيف ليه قليل من الزيت، كنخليوه يسخن باش كنرميو فيه السباغيتي ديالنا. فواحد المقيله كنجيبو المقيله ديالنا كنوضعو فيها الزيت النباتيه، عفوا الزيت البلديه اللي قلت لكم اولا زيت الزيتون، وتنضيفو الشرائح ديال السيبيا باش يتشحروا لينا. تنوضعوهم في المقلاة وتنضيفوا التوابل ديالنا كلهم، الملح، الابزار، الثومه، الهريسه، ورقه موسى، كذلك التحميره، المعدنوس، الكمون والسكينجبير، يعني تنضيفوا التوابل كلهم. المهم تنخليوها تشحر واحد شويه. كنحركوها باش تشرب لينا ديك التوابل. على ما تشحرات لينا السبيه ديالنا، الماء راه هو طاب، دابا نضرب السباغيتي. طبعا درنا فيه زويته ومليحه، تنرجعوا لاصوص ديالنا. تنضيفوا الطماطم محكوكين، مطيشه المحكوكه،
وتنضيفوا معها الكروفيت ديالنا. وتنخليوهم يطيبوا واحد شويه. دابا تقريبا مرات واحد 10 دقائق. ها هو لاصوص ديالنا. المرحله الاخيره كنضيفوا المعلقه ديال مركز الطماطم. وتنحركوا الكل. كيف كتشوفوا فهو لاصوص ديالها كيجي ثقيل، كتلاحظوا راه لاصوص خاطر. البنه زوينه بزاف، راه لا تقاوم. كنتسناو عليها تقريبا 4 دقائق لا اكثر. صافي وكيكون لاصوص ديالنا وجد. بالنسبه للسباغيتي ديالنا اللي خلينا فوق النار فصافي راه هي وجدات، ما كتاخذش الوقت بزاف. دابا راه هي وجدات صافي. ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، فهما كيطيبوا دقه وحده، يعني كيطيبوا كيوجدوا لينا في نفس الوقت. فقط بضع دقائق وكتكون هاد الاكله البسيطه واجده. صافي دابا كنطفيو النار على لاصوص ديالنا، كذلك كنطفيو النار على السباغيتي لانها وجدات. وصافي وغندوز دابا باش نحطهم في طبق التقديم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها كيف جات. والسباغيتي ديالنا ها هي من بعد ما وجدات كيف كتشوفوا الشكل ديالها هو هذا. صدقوني راه كتجي بنينه بزاف لذيذه. كيجي المذاق ديالها بداك الكروفيت وداك السيبيا كيجي رائع، كتجي لذيذه بزاف. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش ملي لايك، ديروا ابوني للقناه الا كنتو كتشوفوا الفيديو لاول مره. نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.